المدثر بحرمة المزمل المدثر وسلم عليه في آل وفي أصحابه في الآل ثم ما يفي ولتكفنا خدت يا أخي الملام وسيخ مالي ربي وكلام صلاة ربنا عليه مقدم مع سلام على المقدم سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل وفي المال أول يا آخر يا موخر كونك لي بلا أسن أدخر صل بتعليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وعلي وصحبه في الغالي وفي المعالي يا مقيم مالي ذاكر يا باطن صل أبدا وسلم على الذي فضل بلا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال بسورة الخيامة المعظمة وسورة الإذان ذات النسمة والمرسلات وبحق نبي والناضيات وفادي نبي يا من لخير درك فوخبس سل بدلم بحرمة النبس على النبي المتغى متغري محمد خير ولا متغري هلا نبي منتغى متغري محمد خير ولا متغري وخلا بسورة التكوير والانفطار زيدا تنوير في عليه وصحبه والتونني عن بدغ بك ومهي سنني يا بر يا طواب أنت الوالي والمتعالي مسيح الأغوالي سل بتعليم على خير الورى يا من به قلب سواك نورا وعلي وسبي وخذله بسورة المتففين سولا قبله بالإسراء والبروج وسورة التاريخ ما فاق الموج وقبله بالإسراء والبروج وسورة التاريخ ما فاق الغروج قبل الخيامة وسن الكتاب يا وعباد وعبلي كتاب بسورة الأعواق الناسية صل صلاة لا تزال نامية مع سلام دائم المبشر على النبي المنتخى مبشر سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال والتكفني يا ربي ما لم تر لي قبل عيب النبي مفضل بسورة الفجر وسورة البلد والشمس والليل وحرمة البلد بسورة الفجر وسورة البلد والشمس والليل وحرمة البلد بسورة الفجر وسورة البلد والشمس والليل وحرمة البلد صل على سيدنا محمد وآله وصحبه يا سمدي يا من بينتقد لخير